واحدة من الأمور بعد ما رجعت من واشنطن أن التواصل اللي كان مع الأجهزة الأمنية في الكويت بعد ما صار الغزو في الأيام الأولى انقطع. نعم. الآن احنا عندنا حكومة كويتية كانت موجودة في الطائف. نعم. كيف بدأ التنسيق الأمني الآن مع الحكومة الكويتية اللي موجودة في الطائف؟ كان على عدة مستويات. في أمور تولتها وزارة الداخلية السعودية مع وزارة الداخلية الكويتية. وزارة الدفاع السعودية كان لها تنسيق مع القوات أو وزارة الدفاع الكويتية، وجرى يعني تشكيل وحدات عسكرية كويتية من الناس اللي خرجوا من هناك، اللي أمكنهم الخروج من هناك، لكي أيضا يتم تجهيزها للمستقبل اللي هو صد العدوان العراقي على الكويت. وزارة الداخلية طبعا أجهزة الأمن الكويتية أيضا من ناحية الشرطة، من ناحية الأمن العام، من ناحية الدفاع المدني والآخري، صار تنسيق بحيث أنه يتوفر لهم إمكانيات إن كانت مادية أو تدريبية أو غيرها للاستمرار في ما سيأتي في محاولة طرد القوات العراقية من الكويت. الاستخبارات العامة تولت عملية التنسيق مع الأجهزة الاستخبارية حقت الكويت لتدريب كويتيين ليصبحوا مجاهدين متطوعين للعودة للكويت، لكي يوفروا معلومات عن اللي حاصل داخل الكويت، وليقدموا ما يمكن أن يقدموه للمقاومة الكويتية اللي نشأت داخل الكويت. هذه نقطة جدا مهمة، وأنا أعلم أن سموك لك الدور الأكبر والأبرز في في هالجزئية تحديدا. يعني تعطينا تفاصيل أكثر مع كيف صار التنسيق، مع من صار التنسيق، شلون تم تهيئة المجموعة الكويتية للذهاب والمقاومة في الكويت. طبعا التوجيهات كانت من القيادتين، يعني في الشيخ سلمان الصباح كان همزة وصل لنا في التنسيق لتقديم التدريب واختيار العناصر الكويتية اللي يتم من قبل الجانب الكويتي لتلقي تدريب للعودة إلى الكويت لمساعدة المقاومة هناك، ولتزويدنا بالمعلومات من خلال أجهزة فنية في ذلك الحين للاتصال وإلى آخره. فكان عندنا موقعين يقع التدريب فيها، موقع بالقرب من الرياض هنا، وموقع بالقرب من مدينة الطائف، اللي كان بالتعاون مع أجهزة استخبارية أخرى زي الأمريكان، زي الإنجليز. أخواننا المصريين قدموا لنا بعض الخبرات في مجالات معينة. الهدف كان كله تهيئة فريق كويتي لأنه يدخل الكويت. وكان يتم يعني وتوضع الدورات يعني حسب ما هو مطلوب من الشخص اللي يذهب هناك. إذا كان موضوع اتصالات وإلى آخره طبعا يوفر بتدريب أساسي للأمور الأمنية حتى ما يتعرض الشخص هذا للانكشاف في عمله في الكويت. ثم تهيئه زي ما ذكرت لك بعض الأجهزة الفنية من اتصالات، أدوات اتصال كانت يعني في ذلك الحين تعتبر متقدمة جدا، لكن يعني بالمقارنة أجهزة لاسلكي أغلب لاسلكي. يعني كانت أجهزة اتصال عبر الأقمار الصناعية، بس كانت يعني كبيرة شوية فتشكل عبء، لكن استخدمت وسربت وهربت إلى داخل الكويت بعض هذه الأجهزة. هذا كل اللجنة كانت بإشراف جهاز الاستخبارات السعودية. هي نعم، بالتنسيق مع أجهزة استخبارات أخرى زي ما ذكرت. بس القيادة كانت لجهاز الاستخبارات السعودي اللي كان طبعا اللي أنت كنت رئيسه. أنا وزملائي في الاستخبارات. بس كان الأجهزة الأمن الأخرى زي القوات المسلحة عندنا، زي وزارة الداخلية، زي الحرس الوطني، بعض الضباط اللي شاركوا معنا أيضا في توفير هالخدمات للإخوان الكويتيين. تقدر تعطيني صورة أو مثال؟ احنا عندنا أجهزة لاسلكي احنا على سبيل المثال كبيرة، يعني الآن نبي نهربها وندخلها للكويت حتى يعني نحصل على معلومات أكبر. كيف كانت الطريقة؟ كانت الطريقة عبر الحدود.
يعني ولو أنه يعني مسافة الحدود لم تكن طويلة جدا، ولكن صحراء، أغلبها صحراء، فكان يتم من خلال تسريب الأشخاص هؤلاء عبر الحدود، إما برجلية أو أحيانا ببعض السيارات، ويعني أحيانا تنجح العمليات هذه، لكن أحيانا كانت تفشل ويلقى القبض على بعض المتسللين من المملكة إلى الكويت. أعطيك مثال، مثلا إحنا في الاستخبارات العامة في بداية الغزو الكويتي أرسلنا متطوعين من الاستخبارات العامة على شكل بدو ليذهبوا إلى الكويت ليجلبوا لنا معلومات. اللي هو أحدهم الفريق محمد العتيبي. نعم. فهو بنفسه دخل وعمل اتصالات، لأنه كان على معرفة بالجهاز السابق، وجرى جلب معلومات وعودته للهذا. هذا في الأيام الأولى، خلينا نقول في الأيام الأولى، في الأسبوع الأول قبل تشكيل اللجنة هذه اللي قبل التشكيل. أي نعم. فهذا كان أحد الوسائل يعني. والسلطات العراقية في ذلك الحين مشي عليها حكاية إنه يعني هذول بدو، يعني كان كل اللي همهم يعني كان إنه يعني ما يكون معه سلاح، ما يكون في له شيء بارز كعنصر مقاوم أو عنصر إلى آخره. كان يتم تفتيش السيارة، وهذا حصل فعلا، لكن يعني تركوه يدخل وأجرى الاتصالات وعاد بسلام. مرة أخرى بعد ذلك بفترة أحد الأخوة ألقي القبض عليه، اكتشف لأنه نسي أنه السيارة اللي أخذها معاه كان فيها مخبأ فيها كان بندقية، سلاح. سعودي ولا كويتي؟ سعودي. وسجن ويعني يبقي في الكويت إلى آخره. المهم، فالإخوان الكويتيين أيضا كانوا يتسللوا عبر الحدود، أحيانا من خلال البر وأحيانا من خلال البحر، بقوارب وإلى آخره، أو بالسباحة أحيانا. الحدود قريبة من بعض يعني. يعني كان هذا الدور اللي الاستخبارات العامة تقوم به بالنسبة لتوفير إمكانيات للمقاومة الكويتية ضد الاحتلال. احنا يمكن اشرنا في الكلام اللي هو كان عمليه توصيل اجهزه لاسلكي كانت نعم. الى المقاومه في الكويت، لكن هل في عمليات تم تنفيذها؟ ما في شك، يعني كان فيه ويختار للعمليه اشخاص محددين، اما في تفجير اماكن فيها قيادات عراقية أو محاولة ذلك، أو بعض المعدات العراقية، أو تخريب بعض الطرق، يعني حتى يؤثر على حركة القوات العراقية. وهذا الشيء صار حركة مقاومة يعني بصفة عامة يعني. لا أقصد صار هذا بإشراف جهاز الاستخبارات السعودي، عمليات نفذت في الكويت لإحداث ربكة داخل الجنود العراقيين. ما في شك، واستمرت إلين يعني انتهى الاحتلال العراقي للكويت. طيب حدثت عدة، احنا على الصعيد خلينا نقول السياسي، انا راح ارجع بعد شوي ايضا للجانب الميداني، لكن ايضا على الصعيد السياسي يعني المملكة العربية السعودية قادت حملة دولية نعم. لحشد الموقف الدولي لصالح الكويت. إذا تحضرك في الذاكرة بعض المشاهد فيما يخص الجانب السياسي اللي كان بقيادة الملك فهد في ذاك الوقت. الأمير سعود الفيصل الله يرحمه كان وزير خارجية، فكان مكلف من الملك فهد الله يرحمه بإجراء الاتصالات هذه على مستوى العالم كله. ومن ضمن النجاحات اللي تمت للقيادة السعودية في ذلك الحين كان تحييد الموقف السوفيتي تجاه الغزو العراقي للكويت.
احنا نعرف انه العراق والاتحاد السوفيتي كان لهم علاقات متميزة، وكان بينهم اتفاقية صداقة بين العراق وبين الاتحاد السوفيتي. من خلالها كانوا يوفروا السوفيت للعراق السلاح وتدريبات وغيرها من الأمور اللي شملتها تلك الاتفاقية، ومواقف سياسية مهمة في الأمم المتحدة وغيرها. فمن خلال ما قام به الأمير سعود بتوجيه من الملك فهد والقيادة هنا، أقنع أيامها الرئيس غورباتشوف اللي كان أصبح هو مسؤول في الاتحاد السوفيتي بأنه لا يعارض المجهودات في الأمم المتحدة مثلا استصدار قرار دولي، إصدار قرارات تتعلق برفض الغزو العراقي للكويت وجلب الدعم الدولي لتحرير الكويت عسكريا. وحصل الشيء هذا. السوفييت لم يتخذوا أي قرار نقض، يعني كم صدرت من قرارات، عشرات القرارات اللي صدرت من الأمم المتحدة في ذلك الحين، وكلها تمت إما بموافقة سوفيتية أو عدم أو امتناع عن التصويت السوفيتي. ونفس الشيء بالنسبة للصين، لأنه أيضا الصين كان لها علاقات مميزة وأيضا الأمير سعود الفيصل هو اللي كان الأمير سعود الفيصل والأمير بندر بن سلطان اشترك في هالعملية في الصين وروسيا. في الصين وروسيا وفي دول أخرى يعني لا بس احنا لما نتكلم عن روسيا والصين دول لها ثقل يعني دولي. مضبوط يعني دولة زي الهند مثلا، يعني دولة زي اليابان، دول في أمريكا اللاتينية، يعني كان الاتصال على مستوى الكرة الأرضية بصفة عامة. ونجحت السياسة السعودية الحمد لله في إقناع القيادات هذه أنها لا تقف حجر عثرة ضد التوجه لحشد الدعم السياسي والعسكري لتحرير الكويت. طيب صارت أيضا مؤتمرات، واحدة من المؤتمرات اللي صارت مؤتمر المشهور اللي كان في القاهرة، سموك حضرت هذا المؤتمر؟ لا مؤتمر العرب ما حضرته. سمعت شيء من خلال بعدين الملك فهد أو من خلال شخصيات الشيخ الأمير سعود الفيصل، لأنه كان من المؤتمرات المهمة جدا اللي حدثت أثناء فترة الغزو؟ هو في الحقيقة أول مؤتمرين حصلت لوزارة الخارجية ثم للقمة. يعني أعتقد يوم الغزو كان في هناك مؤتمر لوزراء الخارجية قائم في القاهرة إذا ما كنت غلطان. وصار يعني من البداية يعني بدأت تظهر معالم مين مع ومين ضد. يعني دول شو اسمها مجلس التعاون العربي مثلا، ما عدا مصر يعني اللي هم الأردن وفلسطين واليمن، بدأوا يطالبوا بأنه يكون هناك حل عربي، ما يكون فيه تدخل أجنبي، يعني تبقى الأمور في المحيط الجامعة العربية. وهو طبعا يعني هذا ما كان مقبول لا من قبل المملكة ولا من قبل القيادة الكويتية اللي خرجت من الكويت. فبدأت هذه المعالم تبرز في اجتماع وزراء الخارجية العرب مباشرة في أول اجتماع لهم بعد الغزو وأثناء الغزو. ثم صار مؤتمر القمة في القاهرة، ولا بد شفتوا أنتم التسجيلات اللي حصلت وبعض المهازل للأسف لبعض القيادات في ذلك الحين. يعني كان الرئيس حسني مبارك في الحقيقة يعني قام بدور جبار في إدارة مؤتمر القمة، بحيث أنه يؤكد على رفض الغزو ثم شحذ الدعم لقضية الكويت، ليس فقط في الجامعة العربية لكن في المحيط الدولي كذلك.
يا اخي الرئيس. اغلبيه بتاع ده؟ لا اغلبيه بسيطه. لا ما فيها. لا يا حبيبي، في الجامعه العربيه ما في. توافق؟ ما في الجامعه العربيه يا اخي الرئيس. القرار ضد. الاردن توافق على القرار؟ ضد. اليمن توافق على القرار؟ ضد. يمتنع عن القرار. العراق، الاردن، اليمن. ليبيا توافق على القرار؟ لا ضد. يمتنع. السودان ضد. متحفظ. منظمه التحرير متحفظه. موريتانيا فشل القرار. موريتانيا فشل القرار. متحفظ. متحفظ. المملكه العربيه السعوديه موافق؟ فشل القرار. مع القرار. الكويت مع القرار. دولة الإمارات العربية المفروض تحفظ عشان يكون أقوى منك. مع القرار. قطر، سلطنة عمان ما يجيش. مع القرار. البحرين مع القرار. مصر مع القرار. سوريا كيف انت بتخرب نظام الجامعه العربيه؟ الجزائر يمتنع. المغرب يمتنع مع القرار. الصومال هذا مغرب عربي مع القرار. لبنان مع القرار. جيبوتي لماذا؟ جيبوتي مع القرار. كم واحد مع القرار وكم واحد ضد؟ قليل. لا برفع الجلسة. شكرا. وانا الاختلافات لا غلط. ما تجيش ترى الجامعه العربيه ما تجيش. نقطة نظام سيادة الرئيس، نقطة نظام سيادة الرئيس، ما تجيش والله ما تجيش. نقطة نظام سيادة الرئيس. غلط هذا نظام الجامعه العربيه بتخربوه ولا كيف؟ والله شكرا عشان نقلنا عليك. امتى كانت بالتصويت يا سيدي الشري؟ والله تفقد راسك انت في العبث بميثاق الجامعه العربيه. امشي. عمرك كانت بالتصويت الجامعه بالاجماع ولا ما فيش؟ وليش ما تقول للرئيس؟ ليش ما تقول للرئيس راهو بالاجماع؟ هذا غلط. الرئيس ما حضرش اجتماعات من قبل. قول له راهو نظام الجامعه بالاجماع. كنت طلبتني هنا بعيط انت تعبت بميثاق الجامعه العربيه؟ هذه مش الجامعه بتاعك انت، هذه الجامعه بتاعت العرب. انا اسكت. احنا كل واحد مننا في الدوله بتاعه. عضو الجامعه العربيه. امشي. من الجهة الأخرى يعني كانت مثلا الملك حسين يعني موقف مناهض تماما، والله يرحمه كما ذلك الرئيس علي عبد الله صالح من اليمن يعني كان مؤيد جدا للعراق في ذلك الأمر. السودان اتخذ موقف أيضا علني ضد توفير دعم للكويت من خارج الدول العربية، وهكذا يعني. الرئيس ياسر عرفات يعني كان يعني صراحة بيتحدث انه ما يجوز انه ندخل الاجانب في الامور هذه. فكلها يعني كانت هذه الامور. اكثر موقف صادم عربي كان بالنسبة للامير تركي الفيصل تجاه اي دولة كانت؟ كان في الحقيقة يعني الاردن. يعني الاردن يعني ايش اقول لك يعني العلاقة الوطيدة بين القيادتين على مستوى سنين من وقت الملك عبد العزيز الله يرحمه، عندما زاروا الملك عبد الله الله يرحمهم والتقى بالملك عبد العزيز الله يرحمه. من الأمور المشهورة عن هذا اللقاء أنه في مغادرته وعودته للأردن التفت الملك عبد الله على الملك عبد العزيز وقال له يا عبد العزيز أنا أوصيك بعيالي. يعني هذا كان مستوى التلاحم اللي كان قائم بين القيادتين. وبعدها يعني أمور أخرى يعني في وقت ثورة اليمن مثلا وخاصة في بدايتها الأردن كان له موقف مشرف من وقوفه مع المملكة في ذلك الحين وتوفير ما أمكن توفيره من دعم معنوي وسياسي وعسكري في مواجهة التحدي الناصري كان صح التعبير في ذلك الحين وهكذا. فكون أنه هذا الملك اللي وقف معانا ووقفنا معاه والمملكة زي ما تذكر عام 67 أرسلت قوات للأردن بعد ما انتهت الحرب في 6 أيام، وبقيت هذه القوات في الأردن إلى بعد حرب رمضان عام 73. أي نعم.
يعني كل هالاشياء وغير العلاقات القبليه بين المواطنين العاديين. يعني الاردن كانت ملفى للسعوديين يروحوا يتعلموا فيها مثلا من مناطق الشمال، خاصه عندنا لما ما كان عندنا امكانيات احنا لتوفير جامعات مثلا في الجوف ولا في تبوك ولا الى اخره. كانوا الشباب السعوديين يروحوا لجامعه الاردن ويدرسوا هناك. الطبابة كان كثير من السعوديين يروحوا يتعالجوا في الأردن. الزواج بين الطرفين يعني ناهيك عن أمور أخرى يعني تتعلق بالعلاقة. تفسيرك للموقف الأردني شنو؟ والله ماني عارف أنا إلى الآن، يعني هل هي كانت أطماع شخصية وما سبق من علاقات بين البلدين يعني ما يؤيد هذا التصور. هل هناك رؤية أنا ما أستطيع أني أستوعبها من قبل الملك حسين تجاه صدام حسين؟ يعني كيف نفسرها ماني عارف يعني. ففعلا كان صدمة أنه الملك حسين الله يرحمه يتخذ ذلك الموقف. وفيما يخص الموقف الفلسطيني بقيادة ياسر عرفات، الفلسطيني يعني أبو عمار يعني لا شك أنه كان فيه شعور بالخذلان تجاه موقفه، أنه يعني خذلنا وفعلا وأكثر ما خذل الكويت يعني حسب ما نعرف من معلومات يعني هو إنتاج الكويت أبو عمار. والرعاية اللي كانت تقدمها الكويت للفلسطينيين بصفة عامة وخاصة بمنظمة التحرير الفلسطينية يعني كانت معروفة للجميع، وانقلب على ذلك ووقف داعم للغزو العراقي لها أيضا كانت صدمة. يعني كلها أمور يعني كشعور إنساني أنا يا تركي الفيصل يعني وعدتني إلى أنه البشر بشر، وبالتالي يعني مهما بلغت الصداقة والمحبة والمودة والمعزة بينك وبين شخص آخر يبقى هناك عامل قد يقلب هالأمور هذه إلى ما هو شيء آخر. في الموقف اليمني الآن أيضا كانت هناك علاقة جيدة بين المملكة العربية السعودية وعلي عبد الله صالح في ذلك الوقت. الله تفسيرك للموقف اليمني وتحديدا موقف علي عبد الله صالح؟ يعني أعلنوها في وقتها لما في المظاهرات الشعبية اللي طلعت في اليمن بدعم من الرئيس علي عبد الله صالح، يعني المطالبة بنجران وعسير وجيزان كأراضي يمنية، وخرائط بدأت تظهر في اليمن تبين امتداد حدود اليمن إلى الليث في قريب من مدينة جدة في المملكة. يعني هذه كلها يعني كانت مدفوعة من القيادة اليمنية. هي العلاقة مع القيادة اليمنية قبل الغزو كانت متوترة؟ أبدا بالعكس يعني، ومواقف المملكة مع علي عبد الله صالح بالذات يعني كانت مؤيدة جدا يعني. فكان أمر مستغرب يعني. فشنو تفسير أنه مش فقط دعم صدام، لا الآن المطالبة بأراضي سعودية على اعتبار أنها جزء من اليمن؟ نعم. تفسير هذا شنو؟ لك أنت تفسره، أنا ما قدرت أفسره. أنا مو قادر أفسر الموضوع. ولا أنا ماني قادر أفسره يعني نسيان لكافة المواقف السابقة وانطلاق لما طمح في أنه يكون وضع جديد في البعض يقول أن الموقف اليمن في ذلك الوقت وموقف علي عبد الله صالح تحديدا هو المعلن منه كان هو مؤيد لصدام وضد الكويت، لكن الهدف الأساسي هي مناكفة السعودية أكثر. زي ما ذكرت لك يعني الخرائط اللي طلعت دعي بأراضي في السعودية، ما دعت بأراضي في الكويت. فلا شك أنه يعني موقفهم، موقف الرئيس بالذات يعني في ذلك الحين كان لطموح له في المملكة العربية السعودية.
الرياض طبعا كان فيها بطاريات معارضة للصواريخ العراقية، لكن كانت تسقط. أنا أستبعد أنه صدام حسين عنده الأخلاقيات اللي تمنعه من أنه يستخدم الغاز. تأثير نفسية على القوات العراقية بإرسال نشرات من خلال بالونات كانت تطلق في الهواء من أماكن سعودية. رئيس بوش يلتفت على كولين باول وبيسأله يقول له يعني كم جندي محتاجين احنا هنا؟ 200,000 محتاجين 1000؟ باول يقول لا أكثر. المواطنين للدول اللي هي كانت تأيد صدام حسين كان لهم وجود قوي في المملكة.